سلام، نروحو نديرو اليوم mini cake بزاف بزاف هايل، سهل وسريع. شوفوا طيابو كيفاش جا وما نحكي لكمش على الخفة ديالو، جا اسفنجي. الوصفة هذه ديروا لها حفظ، راح تحتاجوها، رائعة. وما تنساوش ديروا abonner وتابعوني. ايا نبداو الوصفة تاعنا على بركة الله. في اناء راح نديرو 4 حبات بيض بحرارة الغرفة، بحرارة المطبخ، ونزيدو نضيفو عليها كاس الا اصبعين تاع سكر وملعقه كبيرة تاع la vanille، وزدت لها انا beurre de vanille باش نعزز النكهة، ونحركوهم فقط بال fouet ماشي بال bras mixeur. زدت لهم كاس تاع الحليب ورشه تاع الملح، وقعدت نضرب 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 هكذايا حتى امتزج لنا كلش كيما راكم تشوفوا. في الاول زدت 5 ملاعق معمرين bien تاع فرينه، وزدت عليهم كيس خميره كيميائية وحركتهم حتى دخلت لنا هذيك الفرينة. من بعد زدنا لها المرة الثانية 5 ملاعق معمرين تاع الفرينة، يعني كلش 10. نتحصلوا على هذا القوام في الاول نتوما والفرينه تاعكم قادرين حتى 12. من بعد ذوبت 4 ملاعق زبدة كما راكم تشوفوا وفرغتهم في الاخير، راح تمدلكم واحد البنه، واحد الطراوه، واحد الهشاشه. لازم تتحصلوا على هذا القوام. نجيبوا ال moule تاعنا تاع les mini cakes وندهنوه بالزبده ونرشوه بالفارينه، تقدروا تدهنوه ثاني بالزيت وترشوه بالفارينه، ونعمروا فقط نص كما راكم تشوفوا. نحشيوه بالشوكولا، انا كانوا عندي des pépites صغار تاع شوكولا، عندكم قطع شوكولا عادي، وكملت النص تاني كما راكم تشوفوا من الفوق. راح نكملهم كامل، نزينو من الفوقة سواء بالكاوكاو عندكم مكسر، سواء بال amandes effilées، اي حاجة تحبوها زينوا بها. ندخلوها على فرن مسخن 150 درجه، نخليه يطيب بعقلو هكذايا باش يمد لي هذاك النفخة واللون الشباب كيما راكم تشوفوا. جا ما شاء الله ناجح 100%. احفظوا هذا الفيديو، قلت لكم ما تنساوش ديروا متابعه وجربوه لأعيادكم، لأفراحكم، العيد ميلاد، لقهوتكم اليومية عادي، قلشوا روحتيكم وبالصحة والهنا. شهيتكم في الجنة. سلام.